السلام عليكم ورحمة الله. من الفضائية الإريترية نقدم لكم نشرة الأخبار والمستهل بأبرز العناوين. إجراء عملية جراحية ناجحة لشاب يبلغ من العمر 17 عاما في أسمرة. الجالية الإريترية في المملكة المتحدة تحيي الذكرى 64 لبداية الثورة الإريترية. مساعي للاستفادة من الحواجز الزراعية الواقعة في لوغو عنسبة. في الذكرى 80 للحرب العالمية الثانية الصين تستعرض قدراتها العسكرية. موسكو وبيونغ يانغ تكافحان معا ضد النازية الحديثة. ترامب يعلن استهداف سفينة مخدرات لفنزويلا والأخيرة تشكك. إلى التفاصيل. أجريت عملية جراحية معقدة في الأمعاء لمواطن يبلغ من العمر 17 عاما بمستشفى أورة المرجعية الوطني. وأفاد مسؤول قسم الجراحة والأمراض الداخلية الدكتور يوسف تولي أن العملية التي استغرقت أكثر من 7 ساعات أجريت للشاب قرماي تخلي المقيم في قرية عبد النهباي بمديرية دباروا، الذي ظل يعاني من نزيف في الأمعاء باستخراج حوالي 60 ورما كانت تتطور إلى السرطان. وأوضح أن هذا النوع من العمليات المستعصية كانت تجرى في الخارج، وأنه لنجاح العملية الجراحية لأول مرة داخل البلاد نتيجة الجهود التي تبذلها وزارة الصحة لتطوير الكفاءات والقدرات المتخصصة، إلى جانب توفير الأدوات الطبية الحديثة التي ساهمت في نجاح العملية بشكل كبير. وشرح الدكتور رامي ياسين على الذي أشرف على إجراء العملية الجراحية المعقدة أن معظم المريض وخاصة القولون كانت تعاني من التهابات وتقرحات شديدة، وأن العملية أجريت لإزالة ومعالجة مسببات هذه الأعراض. وذكر الدكتور سمون ولدو الذي واصل دراساته العليا في التخصص بالجراحة العامة أن المشاركة في مثل هذه العملية الجراحية المهمة والناجحة لأول مرة ساعدته على اكتساب خبرة كبيرة وحافزا للقيام بأنشطة مواصلة في المستقبل. وقال والد الشاب الذي خضع للعملية الجراحية أنهم كانوا يظنون أن ابنه كان يعاني من البواسير منذ سنوات طويلة، وأنه الآن يتعافى ويتمتع بصحة جيدة بفضل العملية الجراحية التي أجريت له. ويقول الخبراء أن المرض الذي أجريت له العملية الجراحية هو مرض نادر يصيب واحد من بين كل 25,000 شخص. احتفل الإريتريون المقيمون بالمملكة المتحدة بذكرى انطلاق الكفاح المسلح 64 تحت شعار خطى نادر عن المنيع. وفي كلمته في الحفل الذي حظي بمشاركة واسعة من الشباب، قال القائم بأعمال السفارة الإريترية لدى المملكة المتحدة وإيرلندا السيد صالح عبد الله أن يوم الفاتح من سبتمبر هو يوم تاريخي عندما اتخذ شعب إريتريا خيارا شجاعا من أجل حريته وكرامته، موضحا أن الاحتفال به بهذا الشكل الكبير سنويا هو مثال على ذلك. وتفيد الأنباء الواردة من هناك أنه تم تقديم نبذة عن البطل الوطني مفجر الثورة الإريترية الشهيد حامد إدريس عواتي ضمن الفعاليات، وتقديم مختلف الفعاليات الثقافية التي نظمت لإحياء ذكرى انطلاقة الكفاح المسلح والتصدي الوطني. قدمت دعوة لمشاركة الخبراء الزراعيين للاستفادة من الحواجز الزراعية التي يتم بنائها بمشاركة واسعة للمواطنين ومنتسبو قوة الدفاع بمقر تساهم في إرسال المياه الجوفية. وناشد حاكم إقليم القشبركة السفير محمود علي حروي في اللقاء الذي عقده يوم 29 من أغسطس مع المهنيين الزراعيين والمزارعين في مقركة إلى تعزيز المساهمة المهنية عند الاستفادة من المياه المخزونة لرفع الإنتاجية الزراعية كما ونوعا، مشيرا إلى ضرورة تفعيل دور الخبراء الزراعيين في تشجيع الزراعة المروية دون الانحصار في الزراعة الموسمية في فصل الصيف فقط. ودعا مدير مديرية لوغو عنسبة السيد إبراهيم حقوس بدوره في المهنيين في الدفع بالأنشطة الزراعية وتوسيعها ضمن مشاريع الزراعة المصغرة إلى جانب الحواجز التي ساهمت بدورها في توفير المياه للاستعمال اليومي بشكل مستدام. وذكر المشاركون إلى ضرورة وجود تواصل وطيد بين المزارعين والخبراء نظرا إلى دوره الهام في توسيع النشاط الزراعي في المنطقة ورفع الإنتاجية واتباع الأساليب ومهارات الزراعة الحديثة وتقنياتها التي
لا تحصى. أفاد قسم الإحصاء ونظم المعلومات الجغرافية في إدارة الإقليم الأوسط أنه تم ربط شبكة معلومات توفر البيانات الإدارية للمؤسسات وإدارات المديريات التي تعمل تحت ظلال إدارة الإقليم بهدف تسهيل الإجراءات الإدارية وتقديم خدمات متكاملة اعتمادا على تقنية المعلومات المتوفرة. وأوضح مسؤول فرع الحاسوب ونظم المعلومات السيد قرمي يوهانس لوكالة الأنباء الإرترية إيران أنه تم توصيل جميع فروع ومكاتب الإدارات التي ترتبط بإدارة الإقليم بعد أن ظلت محدودة لفترة داخل مكتب إدارة الإقليم ليتم توصيل 16 إدارة مديرية والمؤسسات المرتبطة بها لتكون أكبر شبكة بيانات إدارية على مستوى البلاد. وأضاف أن قسم الإحصاء ونظم المعلومات الجغرافية يعمل بفعالية لضمان تقديم خدمات معلوماتية فاعلة بتسهيل توفير البيانات اللازمة، مشيرا إلى أن ربط المؤسسات المعنية بالشبكة دون إيقاف عمل النظام المعلوماتي كان أحد أكبر التحديات التي واجهت العمل. وحث الموظفين إلى التحلي بالمسؤولية عند التعامل مع التقنيات المتوفرة، حيث ضمان خدمات البيانات الرقمية يتطلب مراحل مختلفة من التعامل مع النظام المعلوماتي بشكل عام. وذكر السيد قرمي في الختام أن القسم يتطلع إلى الاستفادة من التقنيات الرقمية بالإضافة إلى توسيع وتطوير الشبكات الرقمية إداريا. كرم الاتحاد الوطني للشباب والطلبة فرع الإقليم الجنوبي الطلاب المتفوقين في امتحان الشهادة الوطنية منتسبي الدفعة 37 للخدمة الوطنية بجائزة دندن. وفي حفل أقيم في منفرة في 2 من سبتمبر تم تكريم 284 طالبا وطالبة حققوا النقاط من 3 إلى 4 درجات، بالإضافة إلى تكريم المدارس التي كرم أكبر عدد من طلابها على مستوى الإقليم، وحقق 64 طالبا من المكرمين على 4 درجات كاملة. وقال مسؤول فرع الاتحاد في الإقليم الجنوبي سيد قرماي قبرو أن الهدف من جائزة دندن هو تعزيز القدرات التنافسية وغرس القيرة في الطلاب الشباب، موضحا تقديمها ل 1165 طالبا خلال السنوات الأربعة الماضية. وأشار مسؤول التعليم في الإقليم الجنوبي الأستاذ هبتزقي كيداني إلى أن النتائج الممتازة التي حققها الطلاب هي نتاج المتابعة المناسبة وتشجيع الوالدين والمعلمين إلى جانب الجهود الشخصية. ودعا حاكم الإقليم الجنوبي السيد هبتاب تسباسين الطلاب على اتخاذ إنجازاتهم أساسا لمسيرتهم التعليمية القادمة وتكثيف جهودهم لتحقيق نتائج أعلى في الكليات. جائزة دندن هي برنامج أطلق في العام 2022 لتشجيع طلاب المتفوقين في امتحان الشهادة الوطنية الثانوية بالإقليم الجنوبي. تبرع طلاب مدرسة بارونتو للتمريض بالدم لإنقاذ الحياة التي لا تعوض بالدم البديل. وأوضح عضو فرع جمعية المتبرعين الطوعيين بالدم في القاشباركة الشاب تسفى متولي أن تنظيم فرع جمعية في الإقليم الذي ساعد في القيام بأنشطة توعوية لرفع وعي المجتمع الصحي بشكل عام والشباب بشكل خاص يساهم في توفير احتياجات الدم البديل في المؤسسات الصحية على مستوى الإقليم. وحث الشاب تسفالم المؤسسات الحكومية والشعب بالتوعية من أجل الانخراط في التبرع بالدم الذي يشهد ارتفاعا من حيث عدد المتبرعين دوريا نتيجة الوعي الصحي المتزايد. وذكر المتبرعون بدور موظفو المؤسسات الحكومية في التأثير على التبرع الطوعي بتنظيمهم ضمن البرامج الدورية للمؤسسات، مشيرين إلى أن التبرع هو نشاط يجب على الجميع أن يشاركوا فيه. الأخبار العالمية بعد فاصل قصير. استعرضت الصين أسلحة من الجيل الجديد بما في ذلك طائرات ومقاتلات من الجيل الرابع تحمل حاملات الطائرات ومركبات مضادة للطائرات ودون طيار وصواريخ متطورة، بما في ذلك صواريخ تفوق سرعتها سرعة الصوت، وذلك في حدث ضخم أقيم بمناسبة مرور 80 عاما على هزيمة اليابان في نهاية الحرب العالمية الثانية. وتفقد الرئيس الصيني شي جي بينغ برفقة 26 من قادة العالم بينهم الزعيم الكوري الشمالي كيم جون أون والرئيس الروسي فلاديمير بوتين، وهو يستغل سيارة مكشوفة القوات والمعدات العسكرية. وأكدت وكالة الأنباء الصينية شينخوا أن الصين قدمت للمرة الأولى قواتها الاستراتيجية البرية والبحرية والجوية على شكل الثلث النووي في العرض العسكري بمناسبة يوم
النصر. أعلنت الرئاسة الروسية الكرملين أن الرئيس الروسي فلاديمير بوتين أجرى محادثات مع نظيره الكوري الشمالي كيم جون أون في بكين، حيث يحضران الاحتفالات بمناسبة مرور 80 عاما على هزيمة اليابان وانتهاء الحرب العالمية الثانية. وأفاد الكرملين بأن بوتين شكر كيم على نشر كوريا الشمالية قوات لدعم روسيا في حربها مع أوكرانيا، وأكد له أن البلدان يقفان معا ضد النازية الجديدة الحديثة. وأكد بوتين أن جيش كوريا الديمقراطية قاتل ببطولة في مقاطعة كوريسكا، مشيرين إلى أن القوات الخاصة لكوريا الديمقراطية شاركت في تحرير كوريسكا بالامتثال الكامل للاتفاق بين البلدين. وأشار إلى أن العلاقات بين موسكو وبيونغ يانغ تتطور من جميع الجوانب. أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب استهداف قوات بلاده سفينة محملة بالمخدرات بعد إبحارها من سواحل فنزويلا، فيما شككت الأخيرة بهذه الرواية. وأضاف أن الهجوم أسفر عن مقتل 11 شخصا مرافقا تدوينته بمشاهد قال أنها تعود للحظة استهداف السفينة، المشاهد التي نشرها مطورة على الأغلب عبر تقنية الذكاء الاصطناعي. يأتي ذلك مع تصاعد التوتر. استأنف بركان كلاوي في جزيرة هاواي ثورانه مطلقا نوافير من الحمام البركانية ارتفعت إلى نحو 100 متر في السماء في فوهته الرئيسية. ويعد هذا الثوران هو 32 منذ ديسمبر الماضي، حيث بدأ البركان نشاطه الحالي. وحتى الآن بقيت تدفقات الحمام محصورة داخل فوهات القمة الواقعة ضمن متنزه بركان هاواي الوطني. ويصنف كلاوي بين أكثر البراكين نشاطا في العالم، ويقع في جزيرة هاواي وهي الأكبر في الأرخبيل على بعد نحو 320 كيلومترا إلى الجنوب من هونولولو عاصمة الولاية الواقعة في جزيرة أواهو. تذكير بالعناوين مرة أخرى. إجراء عملية جراحية ناجحة لشاب يبلغ من العمر 17 عاما في أسمرة. الجالية الإريترية في المملكة المتحدة تحيي الذكرى 34 لبداية الثورة الإريترية. مساعي للاستفادة من الحواجز الزراعية الواقعة في العبو عن سبا. في الذكرى 80 للحرب العالمية الثانية، الصين تستعرض قدراتها العسكرية. موسكو وبيونغ يانغ تكافحان معا ضد النازية الحديثة. ترامب يعلن استهداف سفينة مخدرات لفنزويلا والأخيرة تشكك. وصلنا إلى ختام النشرة وإلى اللقاء.